السلام عليكم. بمناسبة عيد النظافة العالمي، نحن من مخيمات الكموني، مخيم البشير تحديدا، بنوجه رسالة شكر وتقدير وإجلال لعمال النظافة، هؤلاء الجنود المجهولين اللي عم بيقوموا بأداء عملهم وعم بيخلوا بيئتنا نظيفة وآمنة. تحية إلهم. كمان تحية للدفاع المدني السوري اللي عم بيأدي واجبه بمساعدتهم حتى بإطفاء الحرائق وإنقاذ الأرواح ورفع الأنقاض. تحية للدفاع المدني السوري. كمان تحية لآفاد التركية، لإدارة الأعمال والمنظمات، إلى حد كبير كانت بجانب الشعب السوري. طبعا بمناسبة النظافة، اليوم النظافة العالمي، نحن بنقول أو في مقولة بتقول تقاس حضارة الأمم بنظافتها. وللأمانة عمال النظافة في سوريا والمخيمات والمدن الله يجزاهم الخير، ما عم بيقصروا. وبدورنا بنوجه رسالة مناشدة منظمات حقوق الإنسان بدعم هذا القطاع، قطاع النظافة في سوريا. الكل بيعرف مخلفات الحرب ومدى المأساة اللي عم بيعيشها الشعب السوري خاصة بالمخيمات. فنحن بنطالب بدعم هذا القطاع ورفع الأجور وتقديم الآليات، تقديم الآليات للمساعدة في رفع القمامة من الشوارع والطرقات والغابات كي تبقى سوريا نظيفة. طبعا سوريا أجمل بوجود هؤلاء الجنود المجهولين. كل الشكر لهم وكل الشكر لمدراء المخيمات واللي عم بيتعاونوا مع هؤلاء الجنود المجهولين. 16/9/2023، مخيم البشير الكموني، تجمع مخيمات الكموني.